السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للدرس ديال اليوم إن شاء الله يكون على الذولي. شنو الدور ديال الذولي ولاش كنركبو الذولي في الطوموبيل، وشنو هما الأنواع ديال لي ذولي اللي كاينين في السيارة، وفين بلاصات يكون الذولي. دونك بالنسبة للذولي، الذولي هو ستان كومبوزون إلكتريك. الدور ديالو هو كيبيلوطي الكونسوماتور وتيعطيه حقو من الضو. يعني كنعطيه واحد الكورون افيك ان فيبل انتونسيتي، وكيعطيني واحد الكورون افيك ان غون انتونسيتي تقريبا كتوصل حتى 40 امبير. دونك هذا هو الذولي اللي كنستعملو في السيارة، وكنستعملوه باش يعطيه حقو للكونسوماتور. Life is just always mysterious and surprising. You never know what's around the next corner. You never know what's around the next corner. كما كنلاحظوا هنا عندنا لي زيليمون ديال ذولي. عندنا كونتاكت فيكس، لام موبيل، كونتاكت موبيل، وعندنا رقم واحد اللي هو بوبيل الكترومagnétique. بالنسبه لي بون عندي 87 تيكون غادي ديريكتومون للكونسوماتور. عندي 30 اللي هو تيجي فيه البلوس من الباتري، وعندي 87 قليل فاش كنستعملو هاد 87 وعندي 85 تيكون فيه لاماس، و 86 تيكون بلوس ابري كونتاكت ولا ابري واحد لا كوموند اللي داير انا باش نخدم هذاك الكونسوماتور. بالنسبه للانواع اللي كاينين ديال لي رولي، كاين لي رولي اللي هما بلوس سوفون اوتيليزي في لوطوموبيل. عندنا لي رولي اللي هما 4 بون، وعندنا لي رولي اللي هما 5 بون. ولكن اللي كنستعملو بزاف هما لي رولي 4 بون اللي كنستعملو بزاف في السيارة. هنا كنشوفو رومبلاسمون ديال ذولي. فين كتكون عندي ذولي اما كتكون في البواط فيزيبل كوتي لا كومباتيمون موتور، وكاين البواط فيزيبل كومباتيمون ابيتاكل. بواط فيزيبل كومباتيمون ابيتاكل كتكون عندي داخل في الطوموبيل، يعني تحت الفولون ديال لا كوندويت. وكاين عندي البواط فيزيبل اللي كتكون بواط فيزيبل جهه الموتور، كتكون غالبا حدا الباتري كنلقاو فيها حتى هي دي رولي. دونك تيكون لي رولي سوا داخل في السياره ولا تيكونوا على برا. فاش في البواط فيزيبل كيكونوا مجموعين لي فيزيبل بلوس دي رولي. بالنسبه للشيما ديال رولي كما كتبان لكم هنا. وبالنسبه للسامبول ديالو حتى هو، حيت بارفوا كيطلبوا مني في لي زيكزامان ولا في لي تيست كيطلبوا مني باش نرسم الشيما ديال ان رولي افيك لي بون، يعني بلي بون ديالو. دونك في هذه الحاله هذه هنا راه هي الشيما كتبان لينا قدامنا، فيها لي بون ديال 87 85 85 86 و 30.
وبالنسبه للشيما البرونشمون كيفاش غادي نشوفوا ان شاء الله البرونشمون ديالك كيفاش غادي تكون. وبالنسبه لي بون هما هادو، يعني كاين اللي فيه 5 بون وكاين اللي فيه تقريبا يعني 4 بون باردون 4 بون و 30 بالنسبه ل 30 فيه بيرمانون بلوس بيرمانون. بالنسبه ل 85 لاماس، 86 كما قلنا ابري كونتاكت، 87 اليمونتي لو كونسوماتور يعني كيمشي ديريكتومون للكونسوماتور. هنا بالنسبه للبرونشمون، البرونشمون سي فاسيل. عندي باتري لي فيل الكتريك وعندي غولي وعندي الكونسوماتور. دونك بالنسبه للكونسوماتور فيه فيه دو كوتي، واحد لو كوتي غيكون فيه لاماس والاخر غيكون فيه لابون، الفيل اللي جاي من لابون 87 ديال ذولي. بالنسبه لذولي فيها 4 بون. بالنسبه لوطر بون اللي هو 30 غيكون جاي ديريكتومون فيه البوزيتيف ولا البلوس من لا باتري. بالنسبه ل 86 غيكون ابخي لا كوموند، ولا ابخي لو كونتاكت. بالنسبه ل 85 ديال ذولي حتى هو غيكون فيه لاماس. لا باتري راه باين تيكون فيه دو بوند، واحد بوزيتيف والاخر نيجاتيف. Life is just always mysterious and surprising. You never know what's around the next corner. You never know what's around the next corner. بالنسبه للكونترول، بون فونكسيونمون دو رولي، نقلبوا ذولي واش مزيان ولا لا. دونك في لا بلوبار دو طون كنستعملوا المسائل اللي غنحتاجوا. عندنا الباتري يكون 12 فولت، وغنحتاجوا الميتومتر. الميتومتر كنقلبوا به لو سيركوي اللي هو سيركوي دو كوموند. سيركوي دو كوموند كنستعملوا الميتومتر الاحمر تنحطوه في لابون 85 والنوار في لابون 86، واخا نقلبهم حيت كنعبر غير لا ريزيستونس. لا ريزيستونس خصها تكون ما بين 50 و 100 اوم. اذا كانت عندي لا ريزيستونس ما بين 50 و 100 اوم، دونك راه هاد السيركوي هذا في الذولي اللي هو سيركوي دو كوموند راه مزيان. بالنسبه للسيركوي دو بويسونس غنشوفوا كيفاش كنقلبوه ان شاء الله من بعد. بالنسبه للتيست، الثاني اللي كندير تيست افيك باتري في ما بين لابون 85 و لابون 86. نحاولوا ديما 86 يكون فيه لابون بلوس و 85 يكون فيه لابون موان، باش نتيستيو الكلاكمون، تيستيو الصوت ديال ذولي واش ذولي خدام مزيان ولا لا. بالنسبه للكونترول كما قلنا، بالنسبه للكونترول افيك كونترول فونكسيونمون افيك ان ميتومتر كنديروا ان باتري 12 فولت. نحاولوا يكون 85 فيه لاماس و 86 فيه بلوس، وكنشوفوا سي تو فا بيان سو برودوي سو كي لون فوا. يعني الا كان هذاك ذولي مزيان وبرونشيت لي لاليمونطاسيون غنسمع واحد الكلاكمون في الذولي.
يعني كنسمع الكلاكمون في ذولي كيعطيني بعدا واحد المؤشر على ان ذولي غالبا يقدر يكون مزيان ويقدر يكون فيه بروبليم. دونك كناخد غير واحد البورسونتاج على انه ذولي راه مزيان. Life is just always mysterious and surprising. You never know what's around the next corner. You never know what's around the next corner. هنا كنستعمل الملتيمتر وكندير الملتيمتر ديالي كنريقل الملتيمتر في لا ميزور ديال لا ريزيستونس، يعني في الاوم متر. كنريقل الملتيمتر في الاوم متر وكندير الملتيمتر كنبرونشيها ما بين لابون 30 و لابون 87. وبيان سور سيكون عندي الباتري مبرونشي ما بين لابون 85 اللي فيه لا ماس و 86 فيه بلوس. دونك الا عطاتني الملتيمتر واحد لا فالور الباتري مبرونشي، ديما الباتري يكون برونشي وعطاتني الملتيمتر واحد لا فالور، دونك هادشي كيعني بان ذولي راه مزيانه. بلوس غادي نسمع واحد الكلاك واحد الكليك غنسمعو في ذولي، هادشي كيعني ان الملتيمتر راه مزيان. دابا هذا التيست ديال الكونترول 100% كيعطيني بان ذولي راه مزيانه. الى العكس درت الملتيمتر في لابون 30 و 87 بور ميزوري لا ريزيستونس، ودرت ان باتري 12 فولت ما بين 85 و 86 ونقدر نسمع الكلاكمون، ولكن لا ريزيستونس ما عطاتني زيرو اوم. في هذه الحاله غادي يكون ذولي ديسفونكسيون، يعني ما غاديش يكون عندي ذولي مزيان، يعني يكون ديفيكتيو. في هذه الحاله ما بقاش عندي ذولي مزيان، خصو يتشونجا.